السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناتكم مربوحة لاستيكس دوبات لتحليل مباريات يوم السبت 13 فبراير 2021. والبداية ستكون مع الدوري الألماني الممتاز. فريق بايرن ليفركوزن يستقبل فريق ماينز. فريق ماينز سوف يكون منقوص من لاعب وحيد، في حين بايرن ليفركوزن سوف يكون منقوص من 6 لاعبين. آخر مباراة جمعت الفريقين على ملعب ماينز انتهت بفوز باير ليفركوزن هدف لصفر. آخر 5 مباريات لعبها باير ليفركوزن تحصل على 3 هزائم متتالية وانتصارين، في حين ماينز لديه تعادل، هزيمتين وانتصارين. فريق باير ليفركوزن في المرتبة الخامسة ب35 نقطة من 20 مباراة، في حين ماينز في المرتبة 17، المرتبة قبل الأخيرة ب13 نقطة من 20 مباراة. في هذا اللقاء أرشح فوز بايرن ليفركوزن في هذا اللقاء أس فينال في المباراة. كما أرشح نتيجة الأوفر 2.5، أي تسجل 3 أهداف فما أكثر في اللقاء. وكنتيجة أرشح فوز باير ليفركوزن 3 أهداف لهدف على ميدانه. نمر للمباراة الموالية. فريق دورتموند يستقبل فريق هوفنهايم. فريق هوفنهايم سوف يكون منقوص من 6 لاعبين، في حين دورتموند سيكون منقوص من 5 لاعبين فقط. آخر 5 مباريات لعبها دورتموند تحصل على 3 هزائم وانتصارين، في حين هوفنهايم لديه تعادل وانتصارين وهزيمتين. آخر مباراة جمعت الفريقين على ملعب هوفنهايم انتهت بفوز دورتموند هدف لصفر. ترتيب الفريقين: دورتموند في المرتبة السادسة ب32 نقطة من 20 مباراة، في حين هوفنهايم في المرتبة 12 ب22 نقطة من 20 مباراة. في هذا اللقاء أرشح نتيجة الأوفر 2.5، أي تسجل 3 أهداف فما أكثر في اللقاء. كما أرشح نتيجة الجول بين الفريقين. وكنتيجة أرشح نتيجة الهدفين لهدف لصالح فريق دورتموند على ميدانه. نمر للمباراة الموالية. فريق شتوتغارت يستقبل فريق هيرتا برلين. كلا الفريقان سوف يكون منقوص من 5 لاعبين. فريق شتوتغارت في ال5 مباريات الأخيرة لديه 4 هزائم وانتصار وحيد، في حين هيرتا برلين لديه 4 هزائم متتالية وتعادل وحيد. هيرتا برلين في آخر مباراة له على ميدانها ضد شتوتغارت انتهت بفوز شتوتغارت هدفين لصفر. ترتيب الفريقين: شتوتغارت في المرتبة العاشرة ب25 نقطة من 20 مباراة، في حين هيرتا برلين في المرتبة 15 ب17 نقطة من 20 مباراة. في هذا اللقاء أرشح فوز شتوتغارت على ميدانه أسفينال في المباراة. كما أرشح نتيجة النو جول في هذا اللقاء، أي هيرتا برلين لا يسجل. وكنتيجة أرشح نتيجة الهدفين لصفر لصالح فريق شتوتغارت على ميدانه. نمر للمباراة الموالية. فريق فاندر بريمن يستقبل فريق فرايبورغ. كلا الفريقان سوف يكون منقوص من 3 لاعبين. آخر مباراة جمعت الفريقين على ملعب فرايبورغ انتهت بالتعادل الإيجابي هدف لهدف بين الفريقين. فريق فاندر بريمن في ال5 مباريات الأخيرة لديه 3 انتصارات، تعادل وهزيمة، في حين فرايبورغ لديه انتصارين وهزيمتين وتعادل وحيد. ترتيب الفريقين: فرايبورغ في المرتبة الثامنة ب30 نقطة من 20 مباراة، وفاندر بريمن في المرتبة 11 ب22 نقطة من 19 مباراة، أي فريق فاندر بريمن منقوص من لقاء. في هذا اللقاء أرشح نتيجة الجول بين الفريقين. كما أرشح نتيجة الأوفر 2.5، أي تسجل 3 أهداف فما أكثر. وكنتيجة أرشح نتيجة التعادل هدفين لهدفين، التعادل الإيجابي، كلا الفريقان يسجل هدفين. نمر للدوري الإنجليزي البريمير ليج. فريق ليستر سيتي يستقبل فريق ليفربول. فريق ليفربول سوف يكون منقوص من 5 لاعبين، وليستر من 4 لاعبين. آخر مباراة جمعت الفريقين على ملعب ليفربول انتهت بفوز ليفربول 3 أهداف لصفر. ال5 مباريات الأخيرة لليستر لديه انتصارين وتعادلين وهزيمة وحيدة، في حين ليفربول لديه انتصارين و3 هزائم. فريق ليستر في المرتبة الثالثة ب43 نقطة من 23 مباراة، وليفربول في المرتبة الرابعة
ب40 نقطة من 23 مباراة. في هذا اللقاء أرشح نتيجة الجول بين الفريقين، وكنتيجة أرشح نتيجة الهدف لهدفين لصالح فريق ليفربول خارج ميدانه. نمر للمباراة الموالية، فريق كريستيان بالاس يستقبل فريق بيرلي. فريق كريستيان بالاس سوف يكون منقوص من 7 لاعبين، في حين بيرلي سوف يلعب بالتشكيلة الأساسية كاملة. فريق كريستيان بالاس في ال5 مباريات الأخيرة لديه انتصارين و3 هزائم، في حين بيرلي لديه 3 هزائم وتعادل وانتصار وحيد. بيرلي في آخر مباراة له على ميدانه ضد فريق كريستيان بالاس انتصر هدف ل0. ترتيب الفريقين: كريستيان بالاس بالمرتبة 13 ب29 نقطة من 23 مباراة، وبيرلي في المرتبة 17 ب23 نقطة من 22 مباراة، أي بيرلي منقوص من مباراة. في هذا اللقاء أرشح نتيجة الجول بين الفريقين، كما أرشح نتيجة الأوفر 2.5، أي تسجل 3 أهداف فما أكثر. وكنتيجة أرشح نتيجة الهدفين لهدف لصالح فريق كريستيان بالاس على ميدانه. المباراة الموالية سوف تجمع فريق مانشستر سيتي بفريق توتنهام. توتنهام سوف يكون منقوص من لاعبين، في حين مانشستر سيتي سيكون منقوص من 3 لاعبين. مانشستر سيتي يمر بفترة وردية، 5 انتصارات في ال5 مباريات الأخيرة، العلامة الكاملة، في حين توتنهام لديه 4 هزائم وانتصار وحيد. في آخر مباراة جمعت الفريقين على ملعب توتنهام انتهت بفوز هذا الأخير هدفين ل0. ترتيب الفريقين: مانشستر سيتي متصدر الدوري الإنجليزي ب50 نقطة من 22 مباراة، أي منقوص من مباراة. كذلك توتنهام منقوص من مباراة، لعب 22 مباراة. في المرتبة الثامنة ب36 نقطة. في هذا اللقاء أرشح فوز فريق مانشستر سيتي أرسنال في المباراة، كما أرشح نتيجة النو جول في هذا اللقاء، توتنهام لا يسجل. وكنتيجة أرشح نتيجة الهدف ل0 لصالح فريق مانشستر سيتي على حساب توتنهام. المباراة الأخيرة في البريمير ليج سوف تجمع فريق برايتون بفريق أستون فيلا. برايتون سوف يكون منقوص من 5 لاعبين، في حين أستون فيلا من لاعبين 2 فقط. فريق برايتون حصل على هزيمة وتعادلين وانتصارين في ال5 مباريات الأخيرة، في حين أستون فيلا لديه 3 انتصارات وهزيمتين. في آخر مباراة جمعت الفريقين على ملعب أستون فيلا انتهت بفوز برايتون هدفين لهدف. ترتيب الفريقين: أستون فيلا في المرتبة 9 ب35 نقطة من 21 مباراة، أي منقوص من لقاءين، في حين برايتون في المرتبة 15 ب25 نقطة من 23 مباراة. في هذا اللقاء أرشح نتيجة الجول بين الفريقين، كما أرشح نتيجة الأوفر 2.5، وكنتيجة أرشح نتيجة الهدف لهدفين لصالح فريق أستون فيلا خارج ميدانه. نمر للدوري الإسباني الممتاز، فريق غرناطة يستقبل فريق أتلتيكو مدريد. فريق أتلتيكو مدريد سيكون منقوص من 5 لاعبين، في حين غرناطة من 3 لاعبين فقط. فريق أتلتيكو مدريد في آخر مباراة له شهد تعادل مع سيلتا فيغو هدفين لهدفين. لديه من 5 مباريات 4 انتصارات وتعادل وحيد، في حين غرناطة لديه تعادلين وانتصار وهزيمتين. آخر مباراة جمعت الفريقين على ملعب أتلتيكو مدريد انتهت بفوز هذا الأخير 6 أهداف لهدف. فريق أتلتيكو مدريد متصدر الدوري الإسباني ب51 نقطة من 20 مباراة، أي منقوص من لقاءين، في حين غرناطة في المرتبة 8 ب30 نقطة من 22 مباراة. في هذا اللقاء ورشح فوز أتلتيكو مدريد خارج ميدانه دو فينال في المباراة، وكنتيجة أرشح نتيجة الهدف لهدفين لصالح فريق أتلتيكو مدريد خارج ميدانه. نمر المباراة الموالية، فريق إشبيلية يستقبل فريق هيوسكا. كلا الفريقان سوف يكون منقوص من 3 لاعبين. فريق إشبيلية في ال5 مباريات الأخيرة لديه العلامة الكاملة 5 انتصارات متتالية، في حين هيوسكا يمر بفترة شك، لديه 3 هزائم وانتصار وحيد وتعادل وحيد. آخر مباراة جمعت الفريقين على ملعب هيوسكا انتهت بفوز إشبيلية هدف ل0. ترتيب الفريقين: إشبيلية في المرتبة الرابعة ب42 نقطة من 21 مباراة، وفريق هيوسكا في المرتبة الأخيرة ب16 نقطة من 22 مباراة، أي إشبيلية منقوص من مباراة. في هذا اللقاء أرشح فوز إشبيلية أسفينال في المباراة، وكنتيجة أرشح نتيجة 3 أهداف لهدف لصالح فريق إشبيلية على ميدانه. نمر للمباراة الأخيرة في الدوري الإسباني، فريق أيبار يستقبل فريق بلد الوليد.
بلد وليد سوف يكون منقوص من 3 لاعبين وأيبار من لاعبين 2. فريق أيبار في ال5 مباريات الأخيرة لديه تعادل و4 هزائم، وفريق بلد وليد لديه تعادلين متتاليين و3 هزائم متتالية. آخر مباراة جمعت الفريقين على ملعب بلد الوليد انتهت بفوز أيبار 2-0. ترتيب الفريقين: أيبار في المرتبة 17 ب20 نقطة من 22 مباراة، وفريق بلد وليد في المرتبة 18 كذلك من 20 نقطة و22 مباراة. في هذا اللقاء أرشح فوز فريق أيبار على ميدانه أسفينال في المباراة، وكنتيجة أرشح نتيجة الهدفين لهدف لصالح فريق أيبار على ميدانه. نمر للدوري الفرنسي. فريق PSG يستقبل فريق نيس. فريق PSG سوف يكون منقوص من 7 لاعبين ونيس من 6 لاعبين. في ال5 مباريات الأخيرة PSG تحصل على 4 انتصارات وهزيمة وحيدة ضد فريق لوريون خارج ميدانه، في حين فريق نيس لديه 3 انتصارات وهزيمتين. آخر مباراة جمعت الفريقين على ملعب نيس انتهت بفوز PSG 3 أهداف لهدف. ترتيب الفريقين: PSG في المرتبة الثالثة ب51 نقطة من 24 مباراة، في حين نيس منقوص من مباراة في المرتبة 13 ب29 نقطة من 23 مباراة. في هذا اللقاء أرشح فوز PSG أسفينال في المباراة، كما أرشح نتيجة الأوفر 3.5، وكنتيجة أرشح نتيجة 3 أهداف لهدف لصالح فريق PSG على ميدانه. نمر للمباراة الموالية. فريق ريمس يستقبل فريق لونس. آخر مباراة جمعت الفريقين انتهت بالتعادل الإيجابي 4-4 على ملعب لونس. فريق ريمس في ال5 مباريات الأخيرة لديه انتصارين وتعادل وهزيمتين، في حين فريق لونس لديه انتصارين وتعادلين وهزيمة وحيدة. ترتيب الفريقين: لونس في المرتبة السادسة ب36 نقطة من 24 مباراة، وريمس في المرتبة 14 ب28 نقطة من 24 مباراة. في هذا اللقاء أرشح نتيجة الجول بين الفريقين، وأرشح نتيجة الأوفر 2.5، أي تسجل 3 أهداف فما أكثر، وكنتيجة أرشح نتيجة الهدف لهدفين لصالح فريق لونس خارج ميدانه. نمر للمباراة الأخيرة في الدوري الفرنسي. فريق ليون يستقبل فريق مونبلييه. مونبلييه سيكون منقوص من لاعبين وليون من لاعب وحيد. آخر 5 مباريات لفريق ليون لديه العلامة كاملة 5 انتصارات متتالية، في حين مونبلييه لديه هزيمتين متتاليتين وتعادل وانتصارين متتاليين. فآخر مباراة جمعت الفريقين على ملعب مونبلييه انتهت بفوز مونبلييه 2-0 على حساب فريق ليون. ليون في المرتبة الثانية ب52 نقطة من 24 مباراة، ومونبلييه في المرتبة 11 ب32 نقطة من 24 مباراة. في هذا اللقاء أرشح فوز فريق ليون على ميدانه ليشدد الملاحقة على فريق ليل فينال في المباراة، كما أرشح نتيجة النو جول في هذا اللقاء، أي مونبلييه لا يسجل، وكنتيجة أرشح نتيجة 2-0 لصالح فريق ليون على ميدانه. نمر للدوري الإيطالي. فريق تورينو يستقبل فريق جنوا. فريق جنوا منقوص من 3 لاعبين وتورينو من لاعب وحيد. آخر مباراة جمعت الفريقين على ملعب جنوا انتهت بفوز تورينو 2-0. فريق جنوا في ال5 مباريات الأخيرة لديه 3 انتصارات تعادل وهزيمة، في حين تورينو لديه هزيمة و4 تعادلات متتالية. ترتيب الفريقين: جنوا في المرتبة 12 ب24 نقطة من 21 مباراة، وتورينو في المرتبة 17 ب16 نقطة من 21 مباراة. في هذا اللقاء أرشح فوز جنوا خارج ميدانه دو فينال في المباراة. جنوا فريق تنقلات يحب التنقلات أكثر من اللعب على ميدانه، يقدم عروض خارج ميدانه دائما أفضل من أن يكون على ميدانه، لذلك أرشحه في هذا اللقاء، وكنتيجة أرشح نتيجة الهدف لهدفين لصالح فريق جنوا خارج ميدانه. نمر للمباراة الموالية. فريق نابولي يستقبل فريق جوفانتس قمة الدوري الإيطالي. فريق نابولي سيكون منقوص من 4 لاعبين، في حين جوفانتس سوف يكون منقوص من لاعب وحيد. آخر 5 مباريات لفريق جوفانتس لديه 4 انتصارات متتالية وتعادل مع الإنتر في آخر مباراة له على ميدانه 0-0، في حين نابولي لديه انتصارين متتاليين تعادل وهزيمتين متتاليتين. آخر مباراة جمعت الفريقين على ملعب جوفانتس انتهت بفوز جوفانتس 2-0 على حساب نابولي. جوفانتس في المرتبة الثالثة ب42 نقطة من 20 مباراة، في حين نابولي في المرتبة السادسة ب37 نقطة من 20 مباراة. في هذا اللقاء
أرشح نتيجة الجول جول بين الفريقين، وكنتيجة أرشح نتيجة الهدف لهدفين لصالح فريق جوفنتوس خارج ميدانه. نمر للمباراة الموالية، فريق سبيزا يستقبل فريق أسي ميلان. آخر في سبيزا سيكون منقوص من 4 لاعبين، في حين أسي ميلان سوف يكون منقوص من لاعبين. آخر مباراة جمعت الفريقين، الميلان انتصر على ميدانه 3 أهداف ل0. آخر 5 مباريات فريق سبيزا لديه 3 هزائم متتالية وانتصارين، في حين أسي ميلان لديه 3 انتصارات وهزيمتين. فريق أسي ميلان متصدر الدوري الإيطالي ب49 نقطة من 21 مباراة، في حين سبيزا في المرتبة 16 ب21 نقطة من 21 مباراة. في هذا اللقاء أرشح نتيجة الجول جول بين الفريقين، كما أرشح نتيجة الدو فينال أي فوز فريق أسي ميلان، وكنتيجة أرشح نتيجة الهدف ل3 أهداف لصالح فريق أسي ميلان خارج ميدانه. نمر للشامبيونز ليج الإفريقي، فريق الترجي الرياضي التونسي يستقبل فريق تونجيت السنغالي. فريق الترجي الرياضي التونسي في ال5 مباريات الأخيرة في الدوري التونسي لديه 5 انتصارات، متصدر الدوري التونسي، في حين تونجيت لديه 3 انتصارات متتالية، تعادل وهزيمة. فريق تونجيت ترشح على حساب فريق الوداد المغربي، فريق يشكل مفاجأة في هذا الشامبيونز ليج الإفريقي، لكن الترجي لديه الخبرة الإفريقية، وأرشح الترجي للفوز على حساب تونجيت أسفينال في المباراة. كما أرشح نتيجة النو جول في هذا اللقاء، تونجيت لا يسجل، وكنتيجة أرشح نتيجة ال2-0 لصالح فريق الترجي الرياضي التونسي في تونس. فريق مازيمبي سوف يستقبل فريق بلوزداد الجزائري. فريق مازيمبي في ال5 مباريات الأخيرة لديه 3 انتصارات متتالية وتعادلين متتاليين، في حين بلوزداد لديه 3 تعادلات وانتصارين 2. فريق مازيمبي فريق غني عن التعريف، خاصة عندما يلعب على ميدانه يكون من الصعب على الفرق الإفريقية الانتصار عليه، لذلك أرشحه للفوز في هذا اللقاء أسفينال في المباراة. كما أرشح نتيجة النو جول في هذا اللقاء، وكنتيجة أرشح نتيجة 3-0 لصالح فريق مازيمبي على ميدانه. نمر للمباراة الأخيرة في الشامبيونز ليج الإفريقي، فريق ماميلودي سانداونز الجنوب أفريقي يستقبل فريق الهلال السوداني. فريق ماميلودي سانداونز في آخر مباراة له مع الهلال في جنوب أفريقيا انتصر هدف ل0. فريق ماميلودي سانداونز في ال5 مباريات الأخيرة لديه تعادلين متتاليين و3 انتصارات متتالية، في حين الهلال السوداني لديه 4 انتصارات وتعادل وحيد. في هذا اللقاء أرشح فوز ماميلودي سانداونز على حساب فريق الهلال، نظرا لخبرة فريق ماميلودي سانداونز فينال، ونظرا لعامل الملعب. وكنتيجة أرشح نتيجة الهدف ل0 لصالح فريق ماميلودي سانداونز على حساب الهلال السوداني. نمر للدوري السعودي، فريق التعاون يستقبل فريق القادسية. آخر مباراة جمعت الفريقين على ملعب القادسية انتهت بفوز القادسية هدف ل0. ترتيب الفريقين، فريق التعاون في المرتبة السابعة ب25 نقطة من 17 مباراة، وفريق القادسية في المرتبة التاسعة ب22 نقطة من 17 مباراة. في هذا اللقاء أرشح نتيجة الجول جول بين الفريقين، كما أرشح نتيجة الأوفر 2.5 أي تسجل 3 أهداف وما أكثر، وكنتيجة أرشح فوز التعاون 2-1 على ميدانه. نمر للمباراة الموالية، فريق الفتح يستقبل فريق العين. آخر مباراة جمعت الفريقين على ملعب العين انتهت بفوز الفتح 4 أهداف ل2. ترتيب الفريقين، الفتح في المرتبة 13 ب19 نقطة من 17 مباراة، وفريق العين في المرتبة 16 المرتبة الأخيرة ب13 نقطة من 17 مباراة. في هذا اللقاء أرشح فوز فريق الفتح أسفينال في المباراة، كما أرشح نتيجة النو جول في هذا اللقاء، العين لا يسجل، وكنتيجة أرشح نتيجة الهدف ل0 لصالح فريق الفتح
على ميدانه. نمر للمباراة الموالية، فريق النصر الرياض يستقبل فريق الشباب. آخر مباراة جمعت الفريقين على ملعب الشباب انتهت بفوز الشباب هدفين لهدف. الخمس مباريات الأخيرة لفريق النصر الرياض انتهت بفوز بثلاث انتصارات وتعادلين، في حين الشباب لديه في الخمس مباريات الأخيرة لديه 4 انتصارات وتعادل وحيد. ترتيب الفريقين: الشباب متصدر الدوري السعودي الممتاز ب35 نقطة من 17 مباراة، وفريق النصر الرياض في المرتبة السادسة ب25 نقطة من 17 مباراة. في هذا اللقاء أرشح نتيجة الجول بين بين الفريقين، وكنتيجة أرشح نتيجة التعادل هدف لهدف بين الفريقين. نمر للمباراة الموالية في الدوري البلجيكي الممتاز، فريق وسلان بيرفان يستقبل فريق أوبن. فريق وسلان بيرفان سوف يكون منقوص من 6 لاعبين، في حين أوبن من لاعب وحيد. فريق وسلان بيرفان في آخر مباراة له خارج ميدانه مع فريق أوبن تعادل هدف لهدف، فتعادل إيجابي. فريق أوبن في المرتبة 14 ب32 نقطة من 26 مباراة، ووسلان بيرفان في المرتبة الأخيرة ب21 نقطة من 26 مباراة. في هذا اللقاء أرشح فريق أوبن للانتصار دو فينال في المباراة، وكنتيجة أرشح نتيجة الهدف لصفر لصالح فريق أوبن خارج ميدانه. نمر للمباراة الموالية، فريق سانتراند يستقبل فريق زولت وارغام. كلا الفريقان سوف يكون منقوص من لاعبين. آخر مباراة جمعت الفريقين على ملعب وسلان زولت وارغام انتهت بفوز سانتراند هدفين لصفر. ترتيب الفريقين: فريق زولت وارغام في المرتبة 11 ب34 نقطة من 26 مباراة، وفريق سانترون في المرتبة 15 ب30 نقطة من 26 مباراة. في هذا اللقاء أرشح نتيجة الجول بين الفريقين، وكنتيجة أرشح نتيجة الهدف لهدف بين الفريقين. نمر للمباراة الموالية، فريق أوستاند يستقبل فريق جانك. فريق جانك سوف يكون منقوص من لاعب وحيد، في حين أوستاند من 3 لاعبين. آخر مباراة جمعت الفريقين على ملعب جانك انتهت بالتعادل الإيجابي هدفين لهدفين. فريق أوستاند في الخمس مباريات الأخيرة لديه انتصارين وهزيمتين وتعادل وحيد، في حين جانك لديه 3 انتصارات تعادل وهزيمة وحيدة. جانك في المرتبة الثالثة ب43 نقطة من 26 مباراة، وأوستاند في المرتبة الخامسة ب39 نقطة من 26 مباراة. في هذا اللقاء أرشح فوز جانك خارج ميدانه دو فينال في المباراة، كما أرشح نتيجة الجول بين الفريقين، وكنتيجة أرشح نتيجة الهدف لهدفين لصالح فريق جانك خارج ميدانه. نمر للدوري المغربي الممتاز، فريق أكادير يستقبل فريق مغرب التطواني. آخر مباراة جمعت الفريقين على ملعب المغرب التطواني انتهت بفوز أكادير هدفين لهدف. فريق أكادير في الخمس مباريات الأخيرة لديه هزيمة وحيدة وتعادلين وانتصارين، في حين المغرب التطواني لديه 3 تعادلات متتالية وانتصار وهزيمة وحيدة. فريق المغرب التطواني في المرتبة التاسعة ب6 نقاط من 5 مباريات، في حين أكادير في المرتبة 12 ب5 من النقاط من 5 مباريات. في هذا اللقاء أرشح فوز فريق أكادير على ميدانه أسفينال في المباراة، وكنتيجة أرشح نتيجة الهدف لصفر لصالح فريق أكادير على ميدانه. نمر للمباراة الموالية، فريق طنجة يستقبل فريق رابيد واد زمامرة. آخر مباراة جمعت الفريقين على ملعب رابيد واد زمامرة انتهت بفوز هذا الأخير 5 أهداف ل3 أهداف. فريق طنجة في الخمس مباريات الأخيرة لديه هزيمة وحيدة و3 انتصارات وتعادل، في حين رابيد واد زام لديه انتصار وحيد وتعادلين وهزيمتين. فريق طنجة في المرتبة الرابعة ب10 نقاط من 5 مباريات، وفريق رابيد وزمامرة في المرتبة 14 ب3 نقاط من 5 مباريات. في هذا اللقاء أرشح فوز طنجة على ميدانه أسفينال في المباراة، وكنتيجة أرشح نتيجة الهدفين لصفر لصالح فريق طنجة على ميدانه. نمر للمباراة الأخيرة في الدوري المغربي الممتاز، فريق دفاع الجديدي يستقبل فريق رينيسانس زمامرة. آخر مباراة جمعت الفريقين انتهت بفوز فريق دفاع الجديد على ميدانه هدفين لهدف. فريق دفاع الجديد لديه
هزيمتين وتعادلين وانتصار وحيد، في حين رينيسانس زمامرة لديه ثلاث هزائم وانتصارين. ترتيب الفريقين: رينيسانس زمامرة في المرتبة العاشرة ب6 نقاط من 5 مباريات، وفريق الدفاع الجديدي في المرتبة 15 المرتبة قبل الأخيرة بنقطتين من 5 مباريات. في هذا اللقاء أرشح نتيجة التعادل بين الفريقين، ونتيجة الجول حاصلة في هذا اللقاء، والنتيجة هدف لهدف بين الفريقين. نمر للمباراة الموالية في الدوري الهولندي. فريق غرونينجان يستقبل فريق زوول. فريق زوول سوف يكون منقوص من 3 لاعبين، وغرونينجان من 4 لاعبين. ترتيب آخر مباراة جمعت الفريقين زوول خارج ميدانها انتصر 2-0. ترتيب الفريقين غرونينجان في المرتبة السادسة ب34 نقطة من 20 مباراة، وزوول في المرتبة 13 ب23 نقطة من 21 مباراة. في هذا اللقاء أرشح فوز غرونينجان أسفينال في المباراة، وأرشح نتيجة الجول بين الفريقين، وكنتيجة أرشح نتيجة الهدفين لهدف لصالح فريق غرونينجان على ميدانه. نمر للمباراة الموالية. فريق سبارتا روتردام يستقبل فريق سيتارد. فريق سيتارد لن يكون منقوص من لاعبين، في حين سبارتا روتردام منقوص من لاعب وحيد. آخر مباراة جمعت الفريقين على ملعب سيتارد انتهت بفوز سبارتا روتردام 1-0. ترتيب الفريقين: سيتارد في المرتبة 11 ب25 نقطة من 21 مباراة، و سبارتا روتردام في المرتبة 12 ب23 نقطة من 20 مباراة، أي منقوص من مباراة. في هذا اللقاء أرشح فوز سبارتا روتردام أسفينال في المباراة، وكنتيجة أرشح نتيجة 2-0 لصالح فريق سبارتا روتردام على ميدانه. نمر للمباراة الموالية. فريق دنهاغ يستقبل فريق PSV. دنهاغ منقوص من لاعب وحيد، في حين PSV سوف يكون منقوص من 6 لاعبين. آخر 5 مباريات لفريق دنهاغ لديه تعادلين و3 هزائم، وبي اس في لديه 3 انتصارات وهزيمتين. آخر مباراة جمعت الفريقين: بي اس في على ميدانها انتصر 4-0. بي اس في المرتبة الثانية ب46 نقطة من 21 مباراة، ودنهاغ في المرتبة قبل الأخيرة المرتبة 17 ب12 نقطة من 20 مباراة، أي منقوص من مباراة. في هذا اللقاء أرشح فوز بي اس في خارج ميدانه دو فينال في المباراة، وكنتيجة أرشح نتيجة 1-0 لصالح فريق بي اس في خارج ميدانه. المباراة الأخيرة في الدوري الهولندي سوف تجمع فريق هيراكلس بفريق أجاكس. أجاكس سوف يكون منقوص من لاعب وحيد، في حين هيراكلس سوف يكون منقوص من لاعبين 2. أجاكس في ال5 مباريات الأخيرة لديه 5 انتصارات متتالية العلامة كاملة، في حين فريق هيراكلس لديه 3 انتصارات تعادل وهزيمة. أجاكس في آخر مباراة له ضد هيراكلس انتصر 5-0 على ميدانه. ترتيب الفريقين: أجاكس متصدر الدوري الهولندي ب50 نقطة من 20 مباراة، وهيراكلس في المرتبة العاشرة ب28 نقطة من 21 مباراة، أي فريق أجاكس منقوص من مباراة. في هذا اللقاء أرشح فوز أجاكس خارج ميدانه دو فينال في المباراة، وكنتيجة أرشح نتيجة لهدفين لصالح فريق أجاكس خارج ميدانه. نمر للدوري التركي، الدوري الأخير. المباراة الأولى في الدوري التركي سوف تجمع فريق كايزر سبور بفريق أنقرة. آخر مباراة جمعت الفريقين على ملعب أنقرة انتهت بفوز كايزر سبور 1-0. فريق كايزر سبور في ال5 مباريات الأخيرة لديه تعادلين وانتصارين وهزيمة، في حين في فريق أنقرة لديه 4 هزائم وانتصار وحيد. ترتيب الفريقين: كايزر سبور في المرتبة 16 ب24 نقطة من 23 مباراة، في حين أنقرة سبور في فريق أنقرة في المرتبة 20 قبل الأخيرة ب18 نقطة من 22 مباراة، أي منقوص من مباراة. في هذا اللقاء أرشح فريق كايزر سبور للانتصار أسفينال في المباراة، وكنتيجة أرشح نتيجة 1-0 لصالح فريق كايزري سبور على ميدانه. نمر للمباراة الموالية. فريق طرابزون سبور يستقبل فريق غازي عنتاب. فريق غازي عنتاب سيكون مكتمل الصفوف، في حين طرابزون سوف يكون منقوص من لاعبين. طرابزون سبور في ال5 مباريات الأخيرة لديه 5 انتصارات متتالية العلامة كاملة، في حين غازي عنتاب لديه 3 هزائم وتعادل وانتصار وحيد. آخر مباراة جمعت الفريقين على ملعب غازي عنتاب انتهت بالتعادل الإيجابي هدف لهدف بين الفريقين. ترتيب الفريقين: طرابزون في المرتبة الرابعة ب42 نقطة من 23 مباراة، وغازي عنتاب في المرتبة السابعة
ب38 نقطة من 23 مباراة. في هذا اللقاء أرشح نتيجة الأوفر 2.5، أي تسجل 3 أهداف فما أكثر. كما أرشح نتيجة الجول بين الفريقين، وكنتيجة أرشح نتيجة الهدفين لهدف لصالح فريق طرابزون على ميدانه، ينتصر طرابزون 2-0. آخر مباراة سوف تجمع فريق كاراغومروك بفريق فينرباتشي. آخر مباراة جمعت الفريقين على ملعب فينرباتشي انتهت بالتعادل الإيجابي 3-3. التعادل الإيجابي. فريق كاراغومروك في ال5 مباريات الأخيرة لديه 3 انتصارات، تعادل وهزيمة، وفينرباتشي لديه 3 انتصارات متتالية وهزيمتين متتاليتين. فريق فينرباتشي في المرتبة الثالثة ب48 نقطة من 23 مباراة، وفريق كاراغومروك في المرتبة الثامنة ب37 نقطة من 23 مباراة. في هذا اللقاء أرشح نتيجة الجول بين الفريقين، وأرشح نتيجة الأوفر 2.5، أي تسجل 3 أهداف فما أكثر. وكنتيجة أرشح نتيجة الهدف لهدفين لصالح فريق فينرباتشي خارج ميدانه. هكذا أصدقائي نكون قد أتممنا توقعات مباريات يوم السبت 13 فيفري 2021 إن شاء الله مربوحة كما عودناكم.